Euh, bienvenue cette vidéo tutorial. لا ما بون نهضروا بالعربية بيسك انا شفت بلي كاين لي توتوريال هذوما كاين جينيرالمون اون انجلي ولا اون اسبانيول اون فرونسي تقريبا ما شفتش. دونك في هذا راح نشوفو كيفاه نديرو ان شاء الله يعني ان منو un menu avec flash يعني un menu تاع 6 بوطون اللي يكون المنيو اللي يجي اكوتي يعني ماشي تاع المنيو اللي يجي من الفوق، وان شاء الله يكون يفيد. وهذا هو يعني المفيد تاعنا يفيدكم. اني حنديرهم افيك يعني نقولوا نرسم دي ريكتونغل هنا سيغ فلاش اللي هو اكروبات فلاش بروفيسيونيل 8 ولا يعني سي لو بلو سامبل نقولوا لو بلو سامبل سي ال 8. وكاين التالي الاس اس سي اس 3 سي سي 3 ولا ما شو اسمه هذاك ثاني يعني سي بلو فاسيل. مي يا با بروبليم يعني في تقريبا لا ميم لي ميم فونكسيون عندهم، الاخر سي بلو سامبليفيي برك. بون اول حاجه نشوفوا البوطون تاعنا نديرو شويه يعني اون فورم سبيسيال. انا غلطنا معليكش. يعني بيكون شويه يعني ما يكونش بيان كاري برك. هذا بوطون يعني ترسم مستطيل ولا ريكتونغل، لا تبدل لي كولور كيما تحب ديرو ميم ديغرادي الا حبيت يعني كيما تحب دير الكولور اللي راك حابها. ترسم الريكتانجل تاعك تحب ديرلو لو بور تاعو بيض ولا تحب ديرلوش يعني اي واحد كل واحد والجو تاعو كيف يحب. بون نرسمو البوطون في اللاير اللي بدلتو ديجا اسمو سميتو لاير سميتو بوطون. تقدروا نتوما تسميوه تحب يعني لو بلوز امبورطون يكون تسميه بلو تار تعرف روحك واش تبدل يعني هذا هو الهدف. بون نجيبو البوطون تاعنا الاول نديرو F8 ou bien تروح فونيتر. سامحولي انا راه عندي اون اسبانيول يعني شويه باه نقلبو الفرونسي شويه فيها تفكار. نو ماشي فونيتر موديفي convertir à un symbole ولا convert to symbol ولا كم بالاسبانيوليه convertir in un símbolo يعني ما كانش فرق. اوكي يعني F8 الهوت كي تاعو هو F8 يعني ولات تروح البلدة نسميوه B1 بوطون 1. كون سور بلي يكون هنا مسيليكسيوني بوطون بيسك عندك تروا عندك جرافيك بوطون وكليب. يعني حنايا دايما كي نكونو نتعاملو مع لي بوطون سيليكسيوني بوطون سيليكسيوني بوطون او كاين شي اكسيستي نديرو بي 2 بيسك انا ديجا نكريت البي 1 سي بون اكسبتي اكسبت. بون من بعد ندوبل كليكيو في البوطون تاعنا يخرج لنا البوطون لداخل يعني ندخلو في البوطون. عندنا كات كات بوسيبيليتي. عندك بوطون اون ريبو يعني بلا ما يكون فيه حتى افي بوطون هاللي تكون الكيرسور تاع لا سوري فوقو، وعندك زونا اكتيفا يعني زون اكتيف، وعندك بيرسوناليزي يعني اي تحب ديرلو صون تحب ثم. بون الحاجه الاولى الت تكليكي على الت وبلا سوري تجبدو حتى زونا اكتيفا يعني تكوبيه. نعاودو نرجعو لهنا نكليكيو على البوطون هذا نعاودو نكونفيرتيوه اف 8. هذا خطرا نكونفيرتيوه الكليب ونديرو له كليب 1 ولا يعني سي 1 سي بلو سامبل. ندخلو في قلب وبعدا نعاودو نعبزو الت ونزيدو نكوبيوه في سوفري ولا سور ولا ما باليش كيف يكون بالفرنسي معبرين عليها تكون يعني لا دوزيام كاس سي با تكون بلو سامبل لا دوزيام كاس. اوكي من بعد بيسك راهو عندنا رجعناه فيديو كليب. كي رجعناه فيديو كليب نقدروا نبدلوا له
لي كولور، نبدلو له صوالح بزاف دوك، يعني نولو نقدرو نديرو له دي زيفي على لي كولور. دونك هنا راه اوربو، هنا كيكون في قلبو نروحو هنا سيليكسيونيو الفا ونشوفو اسكو نظلموه ولا يزيد الضوء. هنا اون بريفير نخليو لا سوري فوقو يولي شويه مظلام. اوكي دونك من بعد نعاودو نكليكيو ندوبل كليكيو برا الستيج، يعني برا السيناريو، ولا نروحو هنا سيكونسيا 1 ولا سيكونس 1، نعاودو نخرجو يعني من البوطون، نعاودو نخرجو للدوكيومون تاعنا برينسيبال، ونديرو له كونترول اونتري باه نفيريفيو يعني الريزولتا تاعنا. وي هاو ان بوطون اللي تولي لا سوري فوقو يتبدل لونو سي بون. الان واش نديرو؟ نسيليكسيونيوه، نكوبيوه ونبيغيوه ونكوليوه لو نومبر دو فوا، يعني تاع شحال من بوطون تسحق. انا راني درت لي بوطون كبار يعني غير باه يخرجوا بيان الاخر تاعهم، باه يخرجوا فيزيبل ليكم. اللي يحب يشوف توتوريال يجيه. بون نشوف يقولوا هنا عندنا دوكا سي بوطون، نسقمو ليسباس دايما بيكون ان اسباس ما بيناتهم بيان. يعني يكونوا بيان سيباري. شحال راني وقت؟ دقيقة برك. يكونوا بيان سيباري. الان نزيدو ان اوتر كابا ولا لاير نسميوه تكست، يعني هذا اللاير راح يكون دايما فوقو لي تكست تاع البوطون، كل بوطون واش يجي فيه. مثلا نديرو هنا تكست هوم، هوم درتها بالازرق، نديروها حنايا بالابيض ولا بالكحل يعني ما تكون فيزيبل برك. هي انا نعطيها لكم جينيرال، وانتوما نعاود نكوبيها هوم، نعاود نكوبيها هوم، نعاود نكوبيها هوم، نعاود نكوبيها هوم، ونعاود نكوبيها هوم بليزيور فوا. الان واش حنا الهدف تاعنا باه تكون في الدوزيام بوطون تروازيام بوطون يكونوا فيه ان منو ان سو منو، يعني ينحل ديسبليابل، يعني ان منو لي ينحل سو منو. بون نسيليكسيونيو هذو لي دو فريم، لي دو سيكونس ولا ما باش يقول لهم، شوفوا نتوما كيف راهم مسمينهم اون فرونسي. سيليكسيونيوهم بالالت، تكليكي على الت وتكوبيه في الدوزيام وفي التروازيام، دونك يولو عندنا تروا في الان في الدو وفي التروا. مفهوم؟ مفهوم. نروحو حنا للدو، حنا بوطون دو نحبو نهار اللي تكون فوقو لا سوري ينحل يزيد يعطينا تروا بتي بوطون، ماهوش مشكل. نشوفو ليسباس اللي يساعدنا، نروحو للتروا نفس الشي، بوطون تروا حابينه هو اللي ينحل. نشوفو ليسباس اللي يساعدنا شحال من بوطون حابينه يدخل. سي بون سي بون. نروحو للدو، نعاودو نرسمو حنا هاك حل، نديرو ان بلو سومبر. شحال فيه هذا؟ 138، نديرو 135. غلط، درت 1300. بون يكون عنده هذا مثلا دو، نديرو له دو دو سي بون. نعاودو نطلعو الزوج الاخرين جماعة يطلعوا بيولي عندي المنيو هكذا. وهنا نفس الشيء في البوطون تروا نقدر نعاود نروح لهنا نكوبي هذه برك تكوبا، نروحو للسيكونس تروا يعني البوطون تروا نكوليها